آثار الدمار الذي لحق بالحي جراء استهدافه بمختلف أنواع الأسلحة. حي القابون الدمشقي. آثار الدمار والخراب. دمار بحي القابون. هي نحن بيتنا هون عن جامع العمري. شوف شو ساوي عصابات الأسد. شوف شو عم يساووا عصابات الأسد.